السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجدد الترحاب بكل متتبعي الكرام في درس جديد، دائما مع تعلم رسم المناظر الطبيعية بالفرشاة وألوان الأكريليك خطوة بخطوة. اليوم غنشوفوا رسم الأمواج. في البداية دائما كندير تلوين السماء، لون ازرق خفيف. بعد ما بللت هاد الكانفاس ديالي بشيء من الماء خفيف، لذلك كتشوفوا انسيابية اللون. كندير اولا التجربة الاولى ديال اللون ودرجته، ثم كنعاود نكرر مع اضافة للمركز باش تعطيني قوة في اللون كيف ما كتشوفوا. وهاد التجربة دائما خذوها حتى نتوما في طريقة التلوين الاولى. لاحظوا الان لون الوردي كيفاش غادي ندرجو وندمجو مع اللون الازرق الفوق. درتو خفيف بدوره، لان هاد الالوان اللي كنهيئ فيها الان كلها غتكون في خلفيه. الامام غادي يكون سحب، غتكون سحب متعدده الالوان. الان غنبدا ندخل في الاصفر اوكر، ولاحظوا طريقه ديال ادخال اللون بخفه كذلك. بعد ما دمجوا اللونين الان غادي نبدا نوزع في اللون الاصفر وادخاله على اللون الوردي قبل ما ينشف اللون باش يتدمج بخفه كذلك. ثم من بعد ما نشف الان غادي نحاول نوزع اللون الاصفر مع الاوكر، يعني بطريقه خفيفه. لاحظوا كنديروا بخطوط افقيه باش نبني ورسم سحب كذلك، يعني مشتته في السماء كيف ما كتشوفوا، سحب ولكن مشتته بهذه الطريقه. من بعد غادي تكون سحب اخرى غادي نضلل بها الجهه اليسرى. نحاول ندمج شيئا فشيئا، وهادو كيف ما كتشوفوا لونين، الاصفر اوكر والاصفر الحامضي. الان الازرق مع بنفسجي وابيض غنديروا على الجهه اليمنى اقصى فوق هاد اللوحه كيف ما كتشوفوا دائما. وندمج اللون، نوزع واحد اللون اصفر وابيض باش نبني بعض السحب اللي غتكون من بعد. ولاحظوا بطريقه خفيفه وبفرشاه انجولو كندير خطوط افقيه. لتحت غادي نهيئ فراش البحر، لون ازرق واسود وبنفسجي واصفر اوكر. ولاحظوا التركيبه، نحاول ما غنديرش نفس الدرجه لتحت، نحاول نغير الدرجه من حين الى اخر، نخفف احيانا ونقوي اللون، اما نضيف الاسود ولا نضيف البنفسجي ولا نضيف الازرق وهكذا. المهم ما نديرش اللون درجه واحده. لاحظوا تهيئه اللون بالفرشاه العريضه الجهه كلها لتحت، وكانني قسمت اللوحه الى قسمين، الفوق السماء لتحت البحر. من بعد غادي نبدا في التفاصيل كيف ما غتشوفوا. وهاد التهيئه راها سهله بالنسبه لكم احبابي. دائما حاولوا ديروا الفراش الاول ديال الالوان باش يتسنى لكم ويسهل عليكم التفاصيل اللي كتجي من بعد. الجهه اليمنى اقصى اليمين كيف ما كتشوفوا لتحت غادي نحاول نغمق اللون، نضيف ليه الاسود والبنفسجي بالفرشاة. نعاود طبقة أخرى فوقها الطبقة، نحاول نشتت اللون. أظن بأن لحد الآن كل شيء سهل، تلوين فقط مع إدخال اللون في اللون وتدرج. الآن بفرشاة الأنجولو غندمج ثلاثة الألوان، البنفسجي والأزرق والأبيض، باش ندير سحب الفوق في السماء. شوفوا درجة اللون ممكن نخفف منه شيئا ما، ولكن حتى هاد الدرجة تليق بالسحب في السماء. لاحظوا كيفاش كنحاول نداخل ما بين السحب وندير انعراجات على الجهة اليسرى من هاد المنظر. ولاحظوا كيفاش كينسجم اللون مع الالوان الاخرى. اللون ديال السماء الاول اللي درتو فراش الازرق مع الاصفر لتحت والوردي، لاحظوا كيفاش تدمج وكيفاش بان. من بعد ما نشف اللون بان، لان العمليه الاولى ما كتبينش درجه اللون بقدر ما كتبين ليا العمليه ديال الادماج فقط. لان الاكريليك كيف ما كتعرفوا
حتى كتنشف الالوان عاد باش كتبان على حقيقتها، كتبان السطاعه ديالها والجمال ديالها في المنظر. لذلك انتبهوا لهذه المساله. لاحظوا ادماج اللون اللي درت الان مع باقي الالوان اللي هي الوردي والاصفر. نحاول ندخل بسحب وسط السماء وبنفس درجة اللون كيف ما كتشوفوا. نحاول دائما نشتت هاد السحب، ما نديرهمش كتل، ونخرج سحب رقيقة من الجوانب باش تبين لي حركة السحاب في السماء بنفس الفرشاة دائما. وشوفوا درجة الوردي والاصفر في السماء. الان غندير احمر وبنفسجي مع اصفر اوكر، ولاحظوا درجة اللون كيفاش بانت، لان فيها الاصفر اوكر اللي كاين في السماء والاحمر والبنفسجي اللي دخلته في الازرق. من بعد غنبدا نوزعو كذلك هو والاحمر. شوفوا درجة تدرج اللون مع الالتقاء، درجة الالتقاء مع اللون الاول والادماج بالاصبع. نحاول نوزع هذا اللون كذلك، يعني مواكب للالوان الاخرى اللي هي الازرق والبنفسجي والابيض كيف ما قلت. لاحظوا كيفاش داب اللون بسرعه، لان العمليه ديال الادماج مني كتتم بسرعه اللون كيتدمج بطريقه رائعه. وهذه المساله حتى هي انتبهوا لها، لان حركه الفرشاة وحركه اليد وحركه الرسام كيلعبوا الدور في التحكم في الالوان في الرسم. لاحظوا كيفاش خففت اللون هنا باضافه الابيض، ونحاول نرجع لفين كنت باللون باش ندمج نقطة التقاء الالوان. ونحاول دائما عملية الادماج تتم كل حركة الفرشاة. ما تنسوش احبابي في بداية هذه الحلقة اشتراك في القناة، الاخوان اللي باقين ما اشتركوش وكيستافدوا من هذه الحلقات، والضغط على زر لايك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. وما تنسوش مشاركة الفيديو مع احبابكم واصدقائكم. شوفوا الان حركة الفرشاة مع الالوان، ولاحظوا عملية ونقطة التقاء اللون ديال السحب مع الاصفر اشنو نشأ لي لون تيركواز كيف ما كتشوفوا. لذلك نحاول احيانا ندير الادماج بسرعة باش نحظى بواحد النوع من الادماج رائع واحترافي. نحاول نرجع دائما للادماج مرة اخرى. ندخل اللون الان البنفسجي والاحمر، غنديرو على جوانب السحب اللي كاينه وسط السماء. ندمج بالاصبع مرة اخرى، ونحاول نكرر بعملية الفرشاة باش نبقى نتحكم دائما في الرطوبة ديال الصباغة، لان كل ما كانت الصباغة رطبة كل ما كتساعدني على الادماج. وهاد الميزة كاينه في الوان الزيت وما كايناش في الوان الاكريليك. لذلك نحاول نكون ذكي حتى في استعمال الاكريليك احيانا. وهذه المسألة هي اللي كتخليني ندير الماء في الادماج، لانني خاصني نتحكم دائما في الصباغة وفي كيفية الادماج في المراحل الاولى لانشاء المنظر الطبيعي. اما من بعد مني كتنشف الالوان ديك الساعة لي الحرية في يعني التعامل مع الالوان. الان لون اصفر وابيض باش ندير سحب طويلة على امتداد هاد السحب، ندخلها ما بين السحب الاولى اللي درت. ولاحظوا درجة اللون الاصفر والابيض كيفاش ندامج وكيفاش نساجم مع الالوان اللي كاينه في السماء من سحب ومن خلفيات. ندير هنا قرص وشعاع ديال الشمس كانه خارج وساطع. نمشي الان للبحر، باقي لي واحد التتمه ديال السحب من بعد غنرجع ليها. الان غندخل في التفاصيل ديال امواج البحر. لون ازرق وبنفسجي، لاحظوا مع اضافه للابيض غنديرو في مطلع نقطه التقاء خط الافق، يعني ما بين السماء والخط الافقي اللي شاد على البحر. لاحظوا هذا اللون، هذا اللون كانه انعكاس ديال السحب اللي درت كيف ما كتشوفوا بفرشاة الانجولو. ونحاول دائما نكون فعال في توظيف الالوان. الان اللون الزيتي دمجت فيه الاسود والاصفر اوكر والاخضر. شوفوا الدرجة اللي عطاني.
غنبدا ندخلو كفراش مرة أخرى. هذه الطبقة الثانية ديال الإضاءة باش نهيئها لإضاءة أخرى وتفاصيل أخرى. غادي نخطط الآن الموجة اللي عليها داير هاد الدرس وهاد العملية ديال التخطيط. شوفوا كيفاش غندير ليها وحاولوا ما أمكن تنتبهوا، لأنني ما خططتش الموجة ابتداء من الأول حتى درت الألوان ديال الفراش. جبت اللون الآن الأصفر والأبيض وحاولت نخطط الموجة ديالي ونبدا نلون في التفاصيل ديال الموجة بكل سهولة. غادي نخفف من اللون الزيتي بإضافة الأبيض والأصفر ونوزعه على امتداد هذا الخط اللي رسمت فيه الموجة باش نبين يعني إشعاع خارجة من تحت الموجة. وهاد الألوان كلها ما غتتضح وما غتبان حتى غننتهي وندير التفاصيل الأخيرة اللي هي الفينيسيو. لاحظوا درجة اللون كيف ما قلت. غادي نحاول نلعب بهاد الطبقة ديال اللون الزيتي على امتداد هذا الدرس باش تعرفوا بأن الألوان دائما الجمال ديالها والقوة ديالها في كيفية العمل بها والتلاعب بها أثناء الرسم. وهنا فين كتكمن الاحترافية وقوة الرسام في استعمال دائما اللون وكيفية التحكم في اللون أثناء الرسم. لتحت غندير نفس الدرجة باش نصنع واحد الموجة تحت غتكون غادة متوازية مع الموجة اللي رسمت الآن، كأنها يعني منسابة لامتداد الموجة الأولى بنفس الدرجة ديال اللون، يعني لون زيتي. وهاد الطبقة ديال اللون ممكن تحققوها ب يعني كثرة الألوان، الأسود والأخضر والأصفر والأبيض. ممكن ديروها مثلا بالأزرق والأصفر والأبيض، ولكن كنفضل أنا اللون الأسود يدخل في التركيبة، لأن اللون الأسود درته في الأول في الفراش وغادي نديرو حتى في الامتداد. كيبقى دائما نفس العائلة ديال الألوان اللي كنتكلم عليها في دروسي. لاحظوا الآن اللون الزيتي كيفاش عطى الفراش ديال الأمواج. وهذه خلفية غتكون كلون عمق غنبني عليه الألوان الأخرى. الآن غادي نخفف اللون الأزرق والبنفسجي بإضافة الأبيض ونبدأ على امتداد خط الأفق. نبدأ ندير في إضاءة بفرشاة الأنجلو. لاحظوا عملية توزيع اللون بطريقة خفيفة بجر الفرشاة، ما نحاولش نضغط عليها. شوفوا لاحظوا ندير خطوط لينة رطبة غادا تعطيني الامتداد ديال الإضاءة على هاد الأمواج. لاحظوا تراكب ديال الأمواج وانسجام الألوان مع بعضها البعض. وهذا اللون بدوره راه حتى هو انعكاس ديال ألوان السماء، لأن إلا قلنا اللون الزيتي امتداد للون الأوكر الأصفر اللي كاين في السماء أعطاني هذا اللون تحت زيتي، لأن اللون في العمق كاين أسود، لذلك هذا الانعكاس خلق هذا اللون. الآن غندرج اللون الزيتي كنضيف ليه الأبيض باش يعطيني تدرج، يعني نخففه ونديرو فوق اللون الزيتي مرة أخرى باش نبدأ ندرج الألوان شيئا فشيئا. لاحظوا الزوايا والأماكن اللي كنوزع فيهم اللون بضربات ولسعات خفيفة غتعطي واحد لسعة ضوئية كاينة في انقلاب الأمواج. لاحظوا هاد العملية ما غادا تبان حتى غادي ندير الألوان أخرى نوزعها بخفة، ودائما ما نقتلش اللون اللي في الخلفية، نخلي اللون ثم ندير فوقه هاد الإضاءة اللي غتزيد دعم ليا الانعكاس مع الحفاظ على نسبة من اللون اللي في العمق اللي درته في الأول اللي هو الأسود والبنفسجي والأصفر والأزرق. الآن غندير أصفر أوكر فوق هاد الخلفية ديال اللون الزيتي. ولاحظوا هاد اللون كيفاش غيعطي بدوره انعكاس آخر لألوان السحب في السماء. ثم نبدأ التوزيعة ديال الأمواج، لون أزرق وبنفسجي وأبيض وفرشاة المروحة.
وغنمشي على التخطيط اللي درت في الاول. هاد الموجه اللي درتها في الاول كيف ما تبعتوا معايا، بهذا اللون غادي نغني المساحات ديال الامواج، وغادي نمشي على الخط اللي تحت باش تبان المساحه اللي في هذا اللون ويبانوا الامواج. ولاحظوا حركه فرشاه المروحه تحت توزيع اللون. نحاول دائما ندير واحد الموتيف ديال زبد هاد الامواج وتطاير الامواج بفرشاه المروحه. لاحظوا الضربات من الفوق كيفاش غندير لها، نحاول نبين شظايا وتطاير المياه. نمشي كذلك على امتداد الخط اللي درت مع هذا الخط الاول والتخطيط الاول. كيف ما شفتوا بدلت اللون ديال الظل اللي درت الان اللي هو الازرق والبنفسجي والابيض، ضفت عليه الاخضر على الجهه اليسرى، ثم نوزع اللون ابيض خفيف في خلفيه الامواج باش نبين الاضاءه. وكذلك هنا فوق هذه الامواج باللون ابيض. ولاحظوا دائما عمليه توزيع الاضاءه بفرشه المروحه، نحاول بسلاسه وبليونه، نحاول نخطف بالفرشاه بضربات خفيفه. لاحظوا الان انقلاب الموجه كيفاش كيبان، ثم نسترسل في الموجه على امتداد الخط اللي درت في الاول بنفس التشكيله ديال الالوان، يعني البنفسجي والازرق والابيض. من الفوق نبدا بهذا اللون هو الاول لانني غندير فوق الابيض، ثم نصنع امواج. لاحظوا العمليه ديال حركه فرشاه المروحه الرائعه اللي كتصنع ليا موتيف جميل لهاد الامواج. كذلك الامواج اللي في الخلفيه ندير لها نفس اللون ونفس الطريقه، نوزع من الفوق اللون الازرق والابيض والبنفسجي، ثم ندير بعض الامواج في الخلفيه بنفس اللون وخفيفه باش تبين لي الامتداد ديال الامواج. الان غادي نخفف الالوان باضافه اللون الابيض. ولاحظوا العمليه ديال الاضاءه، خطوط متقطعه افقيه غتبين لي انعكاس الوان الشمس على البحر. بطبيعه الحال هاد التشكيله راني درتها فوق اللون الزيتي لان هاد اللون امتداد للون الزيتي. لاحظوا الخطوط المتقطعه الافقيه كيفاش عطات لي انعكاس. ثم نجي للموجه غندير نفس الالوان ندخلهم في الازرق والبنفسجي باش دائما ندير التركيبه ديال الالوان كلها اللي كاينه كانعكاس. لتحت غادي ندير امتداد لهاد البريق وهذا الانعكاس الضوئي ديال الشمس تحت الامواج بفرشاه الانجولو دائما. لاحظوا العمليه ديال تكوين الخطوط. نمشي الان اللون الاخر اللي هو البنفسجي والازرق والابيض، خففته بالابيض وغندير اضاءه اخيره مع اضافه للابيض. لاحظوا كيفاش كنبني بفرشاه المروحه الخطوط وكيفاش كتبان الاضاءه بهاد الضربات الخفيفه. ثم غنعطي الاضاءه للامواج بتخفيف اللون الاول باضافه الابيض. ولاحظوا راه اللون متدرج، لاحظوا يعني نفس اللون ضفت عليه الابيض باش خففته ونديرو من الفوق باش يبان الانعكاس الضوئي ديالو وتبان الوضعيه ديالو في هذا المنظر والشكل ديال الوضعيه، لان الاضاءه كتلعب دور في تكوين البعد الثلاثي في المناظر الطبيعيه. مجرد ما غندير هذه الاضاءه لاحظوا كيفاش غيبدا يبان الموج في الطبيعه ديالو الحقيقيه كانه يعني في زاويه ببعد رائع، لان الاضاءه غادا تحدد ليه الشكل ديالو. نفس الطريقه بالنسبه للموج اللي على اقصى اليسار بلون خفيف وبفرشاه المروحه وجزء من الاضاءه فقط الفوق، لانني غادي نستقبل اللون الابيض من بعد ننهي به هذا الموج باش تبان هاد الامواج كانها حقيقيه. لاحظوا العمليه ديال انسيابيه فرشاه المروحه الرائعه اللي كتحدد لي مثل هذا الموتيف بهذه الطريقه.
ونحاول نمشي معها خطوة بخطوة. الآن غنبدا نوزع في الأبيض، ولاحظوا ما غاديش يعني نعمم اللون الأبيض في كل الأمواج، ولكن بعض الزوايا فقط، لأن الإضاءة أحيانا كتغيب في شي زوايا وكتبان بقوة في زوايا أخرى. لاحظوا غنمشي للموجة هنا اللي داير عليها الدرس ديالنا، اللي غتاخد الحصة الكبرى من العملية ديال الرسم. لاحظوا كيفاش كنوزع فيها اللون الأبيض بطريقة خفيفة ورائعة. نحاول نلعب بالفرشاة، نضرب يمينا ويسارا الزوايا ديالها باش نحدد الموتيف. لاحظوا نبدل الآن فرشاة المروحة، نجيب وحدة كبيرة غتعطيني الشظايا. لاحظوا تطاير الشظايا ديال الأمواج باش تعطيني الشكل الحقيقي ديال تطاير شظايا المياه والأمواج في هذا المنظر. نضرب بضربات خفيفة من الفوق وبرأس الفرشاة كيف ما كتشوفوا، نحددو بدقة وبخفة ورزانة كيف ما كتشوفوا. نحاول دائما نوزع الأماكن الأخرى. ندير اللون آخر للون رمادي وأزرق وبنفسجي، نوزعه بدوره بخطوط أفقية ونملأ به الفراغات باش نعطي عمق ونعطي قوة لهذه الألوان. ندير الآن اللون الزيتي تحت الموجة باش نبين يعني الانعكاس الضوئي قوي. لاحظوا اللون الزيتي مني ضفت ليه اللون الأصفر والأبيض مرة أخرى كيفاش بان، كيفاش غيعطيني الإضاءة من التحت وتبان الموجة منعكس عليها الإضاءة بقوة. لاحظوا دائما بفرشاة المروحة نضيف اللون الأخضر وندمجه، ونحاول ندمج حتى الألوان الأخرى مع الأسود اللي في العمق. ندير واحد الموجة تحت بهذا اللون بنفس اللون اللي درتو تحت الموجة، نوزعه كذلك باش يعطيني الانعكاس والامتداد ديال الألوان الأخرى. لاحظوا العملية ديال الرسم بفرشاة المروحة. بطرف الفرشاة كنحاول نحدد الموج بسهولة وبساطة مع ترك بعض الفراغات ما بين الألوان باش يبقى عمق اللون الأول، لأنه هو الدور وهو المهم. الآن جاء دور اللون بنفسجي وأزرق وأبيض. لاحظوا الأمواج اللي غنديرها لتحت والعروق ديال الأمواج اللي غنديرها لتحت كيفاش غتلعب دورها في هذا المنظر وغتحدد لي المنظر بقوة. نحاول نمشي على امتداد اللون الأول اللي هو اللون الزيتي باش يبان الانعكاس ديال الألوان الأخرى اللي كاينة في المنظر اللي هي الأزرق والبنفسجي. لاحظوا فرشاة المروحة والعمل ديالها في رسم هاد العروق والأمواج. بالطرف ديال الفرشاة كنحاول نجر جرات خفيفة، وبطبيعة الحال راني لينت الصباغة، ضفت لها شيء من الماء باش تعطيني هاد الانسيابية، لأن اللون خاصو يجي خفيف ماشي ثقيل. الألوان الأولى هي اللي كتلعب الدور، هذا هو اللي كيفينيها ويساليها. هاد اللون الأخير كيف ما كتشوفوا مني توزع هاد اللون يعني ترجمات اللوحة والمنظر الطبيعي إلى شكل آخر. دائما نحاول نكون احترافي في توظيف الألوان وتوزيعها واختيارها، والعملية راه كتكون دائما سهلة مع متابعة الحلقات والرسم. دائما نكونوا أحسن ونفهموا العملية ديال توزيع الألوان. غندير الآن اللون الأبيض اللي غيكون هو الأخير. بطبيعة الحال غادي نديرو في زوايا فقط، ما غاديش نوزعو في كل الألوان. لاحظوا وبنفس الحركة يعني غادي نسطح الفرشاة وندير هاد العملية. الآن لون بني في أصفر كريم وأبيض وأحمر نديرو في الجوانب باش نبين انعكاس الرمال في الجزء اللي بقى كله. ولاحظوا بإضافة خفيفة حاولت ندرج لونين بدون إضافة أخرى، ثم نوزع داخل هاد الأمواج باش نبين ظهور بعض الرمال وسط هاد الأمواج. ندير صخور باللون أسود وأحمر، صخور وأحجار خفيفة على جانب الرمال
لاحظوا بنقط خفيفة، نحاول نوزعها على الجوانب دائما بفرشاة الأنجولو. ولاحظوا يعني التوزيع ديالها والأجزاء اللي درتهم باش تنتبهوا حتى الأبعاد. الآن غادي نحاول نزيد اللون عمق، يعني اللون الأول اللي درته في الفراش غنزيدو عمق بهذا اللون اللي رسمت به الأحجار والصخور. نديرو في الجوانب اللي باين فيها الظل ديال الأمواج باش نحاول نعطي مساحة للون العمق وتبان الأمواج بحرية ومتسعة ويبان الشكل العام. لاحظوا التوزيع ديال هذا اللون كيفاش غيعطي للمنظر، غيبان عمق اللون اولا، ثانيا الالوان ديال الاضاءه غتبان، ثالثا حتى المساحات ديال الامواج غادا تبان بقوه. لون قوي حدد ليا بعض الزوايا اللي بينت المنظر الطبيعي. حتى في الخلفيه غادي نحاول نضيف هذا اللون، الجوانب لتحت فين كاين الرمال والصخور كذلك غنزيدو ونضيفو، نعطي انعكاس ديال الصخور لتحت بنفس اللون مع اضافه للابيض والبني. ولاحظوا كيفاش غنحدد لتحت ديال الامواج باش يبان الشكل ديالها والانسيابيه في الخلفيه، يعني في امتداد خط الافق تاع اللون غنزيدو ونضيفو باش يبان عمق كذلك. لاحظوا الاضافه ديال هذا اللون كيفاش عطات للمنظر قوه. نضيف لون بنفسجي وازرق تحت هاد الخطوط والعروق ديال الامواج باش تحدد في المنظر الطبيعي ويبداو يبانوا الامواج بدقه وباحترافيه. لاحظوا العمليه ديال توزيع هاد اللون، ثم العروق باللون ازرق واخضر وبنفسجي رقيقه غنديرها تحت اللون الزيتي باش تبان الانعكاسات الضوئيه وتبان العروق في هذا المنظر وفي هذه الامواج. غندير انعكاس ضوئي في هذه الصخور باللون بني تقريبا مثل اللون اللي درته في الرمال تحت. لاحظوا الانسيابيه ديال اللون وسلاسه اللون كيفاش كتبان. نضيف اللون الابيض مره اخرى للون البني باش نعطي اضاءه اكثر وتبان الصخور والاحجار لتحت بقوه. ما بقى لي تقريبا بعض الرتوشات غادي نحاول نوزعها في السماء وفي ضربات اخرى كيف ما غتشوفوا. غندير بعض النقط باللون الاصفر والابيض تبين لي بعض الامواج وزبد الامواج لتحت باللون اصفر وابيض كيف ما شفتوا، وبفرشاة لسان الطير رقيقه كندير مجرد نقاط وبعض الرتوشات. ندير انعكاس باللون بني تحت الصخره. لاحظوا الان غادي نرسم طيور النورس لون ابيض، كندير الشكل ديال الطيور. لاحظوا العمليه بفرشاة لسان الطير، نحاول نحدد يعني الشكل العام ديال طائر النورس الاول الثاني الثالث على الجهه اليمنى باللون الابيض كيف ما شفتوا. ولاحظوا الشكل العام ديال هاد الطيور بكل سلاسه، كندير خطوط يعني متقاطعه كانها مثلث، ثم كندير اللون ديال الظل بالرمادي والبنفسجي على الجوانب، كندير ظل على الجوانح. لاحظوا لتحت باللون الرمادي والبنفسجي. نبدا بها التضليل اول الثاني الثالث ثم كنختم باللون الاسود. عمليه سهله باش رسم طائر النورس في لون السماء في هذا المنظر الطبيعي. لاحظوا اللون الاسود كيفاش غادي ينهي لي رسم طائر النورس بكل سهوله. الجوانب والاجنحه باللون الاسود. طبيعه الحال كنختار فرشاة اللي تكون رقيقه ودقيقه في تحديد هاد الرسومات لان هاد الطيور كتبان صغيره في المنظر. ولاحظوا العمليه ديال التوزيع سهله بكل بساطه. اللون الابيض اللون الرمادي كنحاول نديرو في الجوانب ثم اللون الاسود. الان ما تبقى من المنظر غنبدا به في لون
الشمس باللون الابيض نوزعو في واحد البقعه، ثم اللون اصفر وابيض نديرو في الجوانب ديال السحب في السماء. ولاحظوا التوزيع غنديرو بخطوط افقيه باش يبين لي قوه اللون الاصفر في السماء، ويبين لي الاضاءه على جوانب اللون البني. لاحظوا اللي في السماء، ثم نحدد ما تبقى من اللون الاصفر، وكتنتهي العمليه ديال هذا الدرس، وكينتهي المنظر الطبيعي في هذا الدرس. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه التقنيات الرائعه الجميله البسيطه. وكلمه شكر وتنويه لكل احبابي المتواصلين معي المشتركين في قناتي من قريب او من بعيد. كنتمنى لكم التوفيق والسداد، وأدعوكم لدعم هذه القناة لأنها قناة مفيدة، قناة تعليمية لكل فئات الرسامين للمناظر الطبيعية. ألقاكم في حلقة مقبلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.